السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيام 23/3/2018 يوم جمعة. راح نروح سوق الطيور بالسيمانية. ابقوا يعني إن شاء الله. هاي هسه وصلنا الشارع المولوي. الساعة ب8 الصبح. محلات أكثريتهم معزين المحلات، متجهين إلى سوق الطيور. هذا الشارع المولوي. هذا الشارع المولوي.
مع الشارع مولوي. هاي بداية سوق الطيور، بس السوق بعده فارغ يعني. الساعة 8 الصبح. هذه كراتي. هذا الياراني. هذا السناجيب جايبه البيع. أليفات صغار ذني. اللي شوف ايش السنجاب. أو بتسنة. السنجاب 51,000. هذا هاي فلوك البط. هاي بيو وهنا هم فلوك البط. هذا القنفذ مال السيمانية يختلف حجمه. حجمه يصير كبير، يختلف عن البقية. حجمه هاي محلات مال أقفاص، بس السوق بعده يعني جاي من وقت عني. هذا اللي يمكن أول كم داني زوجي 5,000 دينار. لا هذا كذا كذا يا عمي شديتك شو agora هذا من نوع من البط. وبتشن اسمورا اسموري بالي سنجاب. يقول عندي من سناجيب صغار ذا اللي يقول عندي من 15 و20 25 أليفات هذني. اسموري بالي
ولا خليك مدير. هذا دجاج حبشي. وهنا هذا سوق البلابل. هذا السوق سوق البلابل. والله تجي بفرنسا وبيسا شكل عن ساعات وساعاتها فكر عليه بس يلا Kasih bateliku. Kas biasa itu ay. Kakak hama. Wala awal azab. أنا أول جوانب شنو كانت؟ وبيعوالي وسمارة بس نقوم دعني بيجماعة. باجي لو تمويا. أول جوتي بتشنا. أول جوتي بتشنا. مرات عليهم. هذا الطيور. طار حصون يمكن يقول زوج ب 300,000. طيب شوف طائر كوكير. هذا طائر كوكير. هو بتشنا داني؟ الزوج 120,000. هذا نوع من البقرات.
كلمة بس هو صاحبه قال لي 10 بس اتحايدوه انا اسمع علي بيجي علي صار يلقط صار يلقط قفله هيك ورقه هيك هذا الببغاء يقول قفله 8 ورقات. قبل سوق يا والله صاحبه باخذ 12 ورقه كوكاتو ما هو شيء ورقة كوكاتو كله هو مربوط كوكاتو ايه ايه ست ورقات عم بلاش ولا او شبكه صغيره ما زال والله يعني لو بالي شيء شبكه صغيره اول شيء المالين يقول ذني اليفات. او نيره حساب يسويه ميجي كوين كان كان عندي كان وين محلات؟ والله ده صدق بچه دانی؟ مالي يوصل ورا العين هاي صحن زين هو هذا شنو نوع من الحمام هذا الطير؟ أول مرة أشوفه عنده. قصيدو مشكلة أبو زادنا دم يخسر دم بابا يشنا؟ مالية هذا طائر النيلة يمكن. او كلاب يعني هي اللي بحصلها او كل شيء شو حقه شو هو فاضي بلاش
لعرض ريالي وهذا النوع من الأرنب. هذا الأرنب يمكن هولندي أو هولندية. هولندي هذا الأرنب. باتشانا براكة موجودين. الزوج 150,000. هذا الأرنب الأبيض أعتقد هم هولندي. يخودني يا هذا الأرانب هم هولنديات يمكن. أو إيش في عنا جوتي بتشانل؟ شو هولندية؟ هم هولندي يقول زوج 200,000. هاي السوق صار لنا سوق الطيور يعني سوق الحمام. هنا بالسيمانية الطيور شوية أسعار الطيور رخيصة يعني ما لهم رغبة. يعني اللي يشتري طيور خليه يجي يشتري السيمانية يشتري. الأسعار شوية ما يرغبوهن الطيور يعني ماكو رغبة مع الطيور مثل بغداد وغير المحافظات الجنوبية. فأسعار الطيور كلش رخيصة يعني عندنا. عندنا هذا شوي، هذا اللون الأصفر يختلف شوي مرغوب.
كل طير لونه أصفر نفس هذا اللون مرغوب. الرسمي معنا ولا معنا جوان؟ أنا ما هذه درجة Ini ada Eropa apa? Pulau Batu. وين يكم عن الأول هو بس استفادة لا استفادة لا إذا كنت لا شك إذا جناح الشيء ده بخوش بخوال باشي نقدر شو لك يا بدونا أنا حفتها في مروي تولك والله يا ما واش سكت اوتنا سيم برا برا بيبدا يتقطع لازم درجه بارك بس Nanti kalau
حتى ما شاء الله جوار الله خزوانه وايد جوار اوكل الشراعه وانا ابوها وش كما شيره انا من شغل البعليك ريك اوكل الشيره ما شاء الله بعلاش جوان ريك اوكل الشيره